حمودي، شلونك حبيبي؟ شنو يوم ماكو؟ اليوم ما دزت لي رصيد. احبك حبيبي، اموت عليك. انا قاعد هسه بدبي، بالحدائق مال دبي. بابا جابنا البارحة. حبيبي احنا بدبي، تخبل دبي والله تجنن. بابا راح اخذنا، اي انا بابا وماما واختي. متنزهات حلوة تخبل دبي حلوة. اخذوك دبي بالتكل؟ اي حمديه إيه كان وقت صايرة توعدين ولد. انا وياك نروح لزواجنا هناك بدبي. انا منو؟ حسين الحلاق؟ لا. محمد ابو الكارتات؟ لا. جاسم ابو المولدات؟ لا ابد. بعد منو؟ محمد ابو السايبه؟ لا. بعد منو؟ لا ذكري. انت محمد ابو اللفات؟ سلام الموسوي؟ لا. بعد منو؟ ليه؟ انا ابوك التكل.